العاب اولمبيه. الخصم كما شفتوا المقابلة، ان شاء الله المقابلة الثانية نزيدوا نفرحوكم، ورانا ننتظروا شكون اللي يفوز في المقابلة الثانية ونعرفوا الخصم وندرسوا الخصم، وان شاء الله نكونوا في الموعد. وكما يكون على بالكم باللي ما راحش نبخلوا وندو كامل اللي علينا باش نضمنوا ميدالية الجزائر. وما عليا نقول انا غير 1 2 3 viva l'Algérie، وكملوا كما.